منظر رائع، بس باعوا الطيور ايش تسوي. هذا المكان سبحان الله اول مرة اشوفها قدامي. باع الطيور ايش تسوي. سبحانك الهي. ميمات ايش تسوي الطيور؟ كلش عجيب سبحان الله. اي والله العظيم عبالك سمك. باع شلون دا يسوي فد رقصات عجيبة. باوع سبحان الله سبحان الله. باوع ايش دا يسوي ايش دا يلعب سبحان الله. باوع شنو صار. باوع يا عظيم. شنو هذا. باع الناس. هذا طبعا حدث تاريخي حدث الى كل القنوات. انا حاليا في مدينة سكاريا التركية. سبحان الله دا يصير هذا الموقف. با سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم. باوع عجيبة كل يعني انواع الاشكال. باحاي الفوق سبحان نظمها سبحان العظيم نظمها. باع صارت الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. يعني الله اعلم يجوز هاي علامة دا تلعب جولة. باع الناس كلها وقفت دا تباوع على هذا المنظر الرائع. سبحان الله فد موقف. ايش دا يسوي. با 3 نقاط. هذا با سبحان الله. طبعا اكو طير. ذاك اكو طير دا يهجم على هذا السرب. هسه ميمات هياته رايحين دا نشوف. باع الناس كلها واقفه هنا. وهذا الموقف سبحان الله. هذا الموقف قدامنا صار. احنا جوا الطيور هسه. باع هذا با يصعد وينزل. عجيب سبحان الله. عجيب والعالم كلها تباوع. والناس كلها تشوف. صار قلب الحب باوع وهياته. باوع سبحان الله يا باوع صار. الله اكبر الله اكبر.